السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ شخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اول حاجة شكرا للناس اللي كانوا كيخليو التعاليق وكيسولوا فيا. عارفه غبات عليكم واحد المدة اللي طويلة. ان شاء الله في هذا الفيديو غتعرفوا السبب اللي خلاني انا نغبر عليكم. صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف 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 بالنسبة ليا. المهم خليكم مع الفيديو باش تعرفوا علاش غبرت. المهم البنات، هنا كيف ما شفتوا غتكونوا فهمتوا علاش. السبب اللي خلاني البنات هو الحماله ديالي وحتى الولادة حتى هي. المهم انا كنت بغيت نصور لكم كلشي و les étapes كاملين، ولكن ما كتبش. الحمد لله دازت وقيته صعيبة شوية، ولكن الحمد لله من بعد ما تشوفي يعني واحد الحاجة اللي كنتي كتسنايها من شحال هذه كتنسيك في كل شيء. اللهم لك الحمد. المهم البنات، انا شاركت معكم هذا الفيديو هذا قصير غير باش يعني نقول لكم السبب ديالي اللي خلاني انني ما بقيتش كنحط فيديوهات. ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال الفيديوهات، les étapes كاملين. هنا البنات بغيت غير نوريكم هكا طليله على البيفي وداكشي. ان شاء الله غادي نشارك معكم هادشي كامل. بالنسبة للبنات اللي كيخليو لي التعليق، كانوا كيصيفطوا لي التعليق وما كنتش كنجاوبكم. هادشي علاش ما كنتش كنجاوبكم. ان شاء الله غنرجع لكم وغنرجع ان شاء الله فيديوهات زوينين، وهادشي كامل اللي كتشوفوا غادي نشاركو معكم ب les détails كاملين. المهم البنات، هذا علاش غبات عليكم هاد المدة كلها. اللهم لك الحمد. شكرا لكم بزاف بزاف، وكنتمنى يا ربي ان شاء الله يفرحكم كاملين بداكشي اللي كتمناو في خاطركم يا ربي ان شاء الله. ومرحبا بيا عندكم من جديد، حيت ان شاء الله عاد غادي نرجع عاوتاني نحط فيديوهات وهكا نتواصل معكم كيف ما كنت من قبل. شكرا لكم بزاف مرة اخرى، وشكرا للناس اللي كانوا كيصيفطوا ليا وكيسولوا فيا. يعني ديما كنلقى الميساجات ديالكم.